ننتقل الآن إلى المحور الثاني من هذه الدورة التكوينية الذي يرتبط بتدبير الجودة الشاملة. وكما تلاحظون يعرف بيريغور الجودة الكاملة أو الجودة الشاملة باعتبارها مجموعة من المبادئ والطرائق المنظمة أو المنظمة على شكل استراتيجية شاملة تهدف إلى توظيف جيد لإمكانيات وموارد المؤسسة من أجل تلبية حاجات المستفيدين من الخدمة بأقل تكلفة. وتتضمن الجودة الشاملة الخاصة بالإدارة التربوية على سبيل المثال العناصر التالية. تتضمن هذه الجودة الشاملة جميع وظائف الإدارة التربوية، يعني جميع الأنشطة الإدارية والتربوية والمالية والاجتماعية، وكذا جميع الفاعلين والمتدخلين مهما كانت صفتهم أو مركزهم في التراتبية الإدارية. تعلمون جيدا أنه داخل كل إدارة تعليمية هناك رئيس مؤسسة وهناك موظفين تابعين وهناك أعوان إلى آخره. نفس الشيء بالنسبة للمديرية الإقليمية، هناك أقسام، هناك مصالح، هناك مدير إقليمي إلى آخره، هناك مكاتب إلى غير ذلك. فهذه كلها تدخل هذه المصالح والأقسام ضمن تراتبية إدارية. كما تتضمن الجودة الشاملة المرتبطة دائما بالإدارة التربوية جميع العلاقات والتفاعلات القائمة بين الرئيس والمرؤوسين، سواء تعلق الأمر بالمؤسسة التعليمية أو بإدارة تربوية أكبر حجما منها. تتضمن أيضا جميع أشكال تطوير الجودة، كيف يتم التدخل من أجل حل مشكلات في مؤسسات معينة أو بين فاعلين ينتمون لنفس المؤسسة، كيف تتخذ القرارات، كيف تتم الوقاية من بعض الحوادث مثلا المرتبطة بالحوادث المدرسية أو السلامة الصحية إلى غير ذلك. تشمل أيضا جميع المراحل التي تقطعها الخدمة، فرئيس المؤسسة يقوم بمجموعة من الخدمات سواء في بداية السنة أو نهاية السنة، كالإشراف على الامتحانات، التوزيع التربوي، توزيع استعمالات الزمان، إنجاز مشروع المؤسسة، إبرام شراكات مع المحيط السوسيو اقتصادي مثلا إلى آخره، ابتداء من مرحلة التخطيط لهذه الخدمة وصولا إلى مرحلة الإقرار. كما تتضمن أيضا الجودة الشاملة جميع أشكال العلاقات والتعاملات القائمة بين الإدارة وشركائها. تعلمون جيدا أن هناك مجموعة من المؤسسات التعليمية أو التربوية التي استطاعت أن تبرم اتفاقية شراكة أو اتفاقية إطار للتعاون بينها وبين شركاء يوجدون في محيطها الاجتماعي والسوسيو اقتصادي. كما تتضمن الجودة الشاملة أيضا جميع الخدمات والصفقات العمومية التي تم إبرامها أو التي من المحتمل إبرامها. وتلاحظون بالنسبة لهذا الشكل الذي أمامكم أن الإدارة التربوية على سبيل المثال تشتغل في علاقة مع مجموعة من العناصر أو مجموعة من الفاعلين. فهناك محيط سوسيو اقتصادي قد نجد فيه مقاولات، شركات يمكن إبرام اتفاقيات معها. نجد أيضا التراتبية الإدارية، يعني أن مثلا كمشروع المؤسسة أو مدرسة النجاح يمكن أن تبرم اتفاقية شراكة مع المديرية الإقليمية أو مع الأكاديمية الجهوية ضمن تراتبية إدارية معينة. ثم أن هذه الإدارة التربوية تقوم بإسداء مجموعة من الخدمات سواء بالنسبة للتلاميذ أو بالنسبة للمحيط الاجتماعي والثقافي. وأيضا هناك علاقة الرئيس بالمرؤوسين الذين يشتغلون إلى جانبه. ويمكن القول
إن تدبير الجودة، واستنادا إلى التعريف السابق، أن الجودة الشاملة منهجية في التدبير تقوم أساسا على الإتقان c'est-à-dire l'excellence، ومن خلال تبني مقاربة شمولية للعلاقات والمواد تركز اهتمامها على تلبية حاجات الأفراد والجماعات اعتمادا على سياسة القرب، وتعتمد هذه الأخيرة لبلوغ أهدافها على ضمان تكوين مستمر لمختلف الفاعلين وتحفيزهم لتحمل المسؤولية داخل المؤسسة. كيف يتم الاعتراف بالجودة للمؤسسة التعليمية والإدارة التربوية؟ إذن هناك مجموعة من الشروط التي يمكن القول إنها تدخل ضمن هذه الجودة الشاملة، سواء تعلق الأمر بجودة البرامج والمناهج أو جودة الخدمات التربوية والتعليمية، أو أهلية وكفاية العاملين بالمؤسسة كالمدرسين مثلا، أو أهلية وكفاية المتعلمين فيما يخص التعلمات ودرجات التحكم في مكتسباتهم. بالإضافة إلى هذه العناصر أيضا هناك الأسلوب الإداري الذي يتم نهجه في علاقة الرئيس بمرؤوسيه أو في تدبيره لشؤون المؤسسة. يجب على هذا الأسلوب أن يكون ناجعا على مستوى التسيير وعلى مستوى التدبير. ويمكن أن نشير إلى مراحل تدبير الجودة في المؤسسات التعليمية والإدارية، ولكن قبل هذا يمكن أن نشير إلى ما يعرف بالمنظومة المرجعية لديمين. يعني هناك مجموعة من العناصر الأساسية التي تكون هذه المنظومة المرجعية لديمين، فإذا حاولنا أن نطبقها على الإدارة التربوية نقول يتعين على هذه الإدارة التربوية مثلا نهج سياسة قائمة على الوضوح والشفافية بين الإدارة ومحيطها. يتعين أيضا تمتين الروابط بين مختلف الفاعلين داخل وخارج المؤسسة التربوية. يتعين أيضا إعطاء أهمية كبيرة للتواصل بين الأطراف الفاعلة والمتدخلة داخل وخارج المؤسسة، والعمل على تلبية حاجات المتعلمين والمدرسين والأسر وباقي الشركاء، إضافة إلى إيلاء الموارد البشرية ما تستحقه من عناية وتكوين، وجعل جميع الأنشطة التي تزاول بداخل المؤسسة تصب في ضمان الجودة، ورصد آليات وميكانيزمات المراقبة والتقويم حرصا على تطوير الجودة والحفاظ على مقوماتها وتدعيمها باستمرار، وذلك من خلال التركيز على النتائج المحصلة عليها بإشراك الجميع، ووضع خطة مستقبلية للرفع من مردودية المؤسسة ومن مردودية أيضا المنتفعين من خدماتها. دائما في إطار الاعتراف بالجودة يمكن القول إن الجمعية الفرنسية للمعايير، وكان ذلك سنة 1993، ce qu'on appelle AFNOR, c'est l'Association Française de Normalisation. تعرف هذه الجمعية الفرنسية للمعايير الاعتراف بالجودة باعتباره إجراء تقويميا تعترف هيئة، هذه الهيئة تتمتع بسلطة تقديرية وتصدر حكما على مؤسسة تكون مثلا مدرسة أو إدارة تربوية، ويمكن أن يكون أيضا شخصا. من خلال هذا الحكم الذي تصدره تعلن كفايته أو كفاية هذه الإدارة أو كفاية هذه المدرسة لإنجاز وتقديم مهام محددة. واستنادا إلى هذا التعريف الذي قدمته الجمعية الفرنسية للمعايير
يمكن أن نستخلص مجموعة من النتائج. أولها الاعتراف بالجودة إجراء تقوم به هيئة خارجية مختصة وذات سلطة تقديرية. الاستنتاج الثاني، يكون الهدف من وراء الإجراء هو إصدار حكم مستقل بعد تقويم نوعية الخدمات المقدمة بالمؤسسة أو بالإدارة التربوية. الاستنتاج الثالث، يعتمد التقويم على مجموعة من المؤشرات والمعايير والمنظومة المرجعية المرتبطة بالإجراءات والسلوكات السليمة والنتائج المنتظرة من مختلف الأطراف المشاركة في العملية التعليمية أو في الإدارة التربوية. ولتحديد أهداف الاعتراف بالجودة داخل المؤسسة التعليمية والإدارة التربوية، يمكن أن نسترشد ببعض الشروط التي تؤخذ بعين الاعتبار في مجال التربية والتكوين. فهناك تقييم جودة المناهج والبرامج المعمول بها داخل المؤسسة، تقييم درجة حرص المؤسسة على تطوير جودة الخدمات التربوية والتعليمية كما أشرنا، وتقييم درجة الأهلية والكفايات لدى المتعلمين ولدى العاملين أي المدرسين، بالإضافة إلى تقييم أسلوب التدبير والتسيير. دائما في إطار هذا الاعتراف بالجودة يمكن أن نضيف عناصر أخرى تغني ما سبقت الإشارة إليه، وتقييم القدرة على ضمان الشروط الصحية والنفسية وتوفير السلامة الجسدية للتلاميذ وكل العاملين بالمؤسسة، ثم تقييم القدرة على توفير التجهيزات والإمكانيات والموارد المادية الكافية والبشرية المؤهلة لمزاولة العمل في ظروف ملائمة للعمل التربوي والإداري. تقييم القدرة على إشراك مختلف الفاعلين والمتدخلين في جميع مراحل خطة تحقيق الجودة وتحسيسهم بأهمية الانخراط فيها. تقييم القدرة على ضمان التكوين المستمر لكافة الأطر والأطراف المتدخلة في العمل الإداري والتربوي بالمؤسسة. ثم تقييم مستوى الاعتراف الخارجي، سواء كان هذا الاعتراف للأفراد أو للمؤسسات أو للهيئات بجودة ما تقدمه من خدمات المدرسية داخل هذه المؤسسة أو داخل الإدارة. ثم أخيرا تقييم القدرة على مواصلة كسب ثقة المواطنين والأسر والهيئات التنظيمية التي لها علاقة بهذه المؤسسة التعليمية أو التربوية.